وهسه نزل بالجمل موجود جسمه 17000، 10 كيلو. احمد، احمد، تعال، انا اوديك هنا، بابا ما يقدر يوديك. بس اوقات نجيب كيس شو تطلع ريحه العنبر بي. اي اكو هو مال شو اسمه، لا، مال ريحه العنبر، ونجيب كيس ما يطلع بيه ريحه. عجب، ماكو. مو هي هم شرائك هذول، يعني مو شركة واحده. صحيح. اقعد كافي، اقعد. أنا سوي دقيقتين حتى تصير حلوة. كيف اضبط طلع. نجيب هنا تمن مال الهندي، لو يطلع زين لو ما يطلع زين. هسه هذا الايراني جاي نجيبه خوش تمن هو. مال هسه جاب لهم هم ويا من اجى. إيه، جبت لهم. شنو؟ لا، شو من اسمه؟ إيلام، سيد عظيم. لا، سيد عظيم مال جاب لهم هناك، جاب لهم هناك من كنا بالفاتحة جاب لنا. والله أنا بدي أروح أجيب من إيلام، بس أروح أجيب. جبته كلش طيب، وإنه ببركة ما يخلص حجي. ياخذ قلاص، يعني قلاص يكفي غدا، مع إنه تقول لي قلاص واحد جاي يكفي. نديلك على السمسم. هسه جاي. أنا جاي لك. لا، جاي والله ما اخذ. يا سلطة. ما اخذ. مرقة السبزي. لا لا، بسم الله، بسم الله. السبزي اجيبه من السهل. من السهلة. اي، من اروح للسهل يوم الثلاثاء، هاي مال العام، يعني مو مال هالسنة. إي، احنا لا، وقع مال السنة وقع. اي، وقع، مو كلها. اي، مو كله. اي، لان هذا الاخ من عنده قال لي ما عندي كاملات، ما اقدر اعطيك اياها.